السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الثانوية العامة، اليوم إن شاء الله مع بعض 30 سؤال من أسئلة بتتكرر في الاختبارات. إن شاء الله تعجبكم وتكون بسيطة. السؤال الأول بيقول لي إذا كان طول الشجرة 3 متر وظلها 5، فما طول الشجرة فما ظل الشجرة إذا كان طولها 9 متر. يا شباب بحلها زي دي بسهولة جدا. عارفين طول على طول يساوي ظل على ظل، أو طول الشجرة على ظلها، مثلا طولها 3 ظلها 5 يساوي طول الشجرة التانية يا شباب اللي هو مثلا 9 على ظلها اللي هو كام؟ س. ولو قلت العكس برضه صح، لو قلت طول على طول ظل على ظل صح، تمشي الحال. هنا 3 بقت 9، ازاي ضربنا في كام؟ ضربنا في 3. اضرب هنا كمان 5 في 3 يا جماعة يديني 15، يبقى س بتساوي 15. تمام كده. إذا كان س بتساوي ربع وص بتساوي 3/4، فما قيمة س زائد ص؟ الس بربع يا جماعة، والص بتساوي كمان 3/4، يبقى الحل كله يساوي كام؟ 1. إذا كان مع أحمد 5 فطاير متوسط وزن الفطيرة 30 جرام، فإذا أكل أحمد فأصبح متوسط أكلة واحدة أصبح متوسط وزن الفطيرة 28 جرام، فما وزن الفطيرة يا جماعة تاكلها؟ طبعا يا جماعة عارفين مجموع الأوزان، مجموع الأوزان كلها مثلا رقم واحد يا جماعة هو على عددها كان 5 بتساوي المتوسط. يبقى يا جماعة المجموع الأول كام؟ أعرف أجيب المجموع بتساوي كام؟ المجموع الأول بتساوي 5 في 30 ب150. المجموع يا جماعة التاني بعد ما أكل واحدة كانوا هما على 4، بتساوي المتوسط كام؟ 28. اضرب 4 في 28 يبقى المجموع يا جماعة التاني هذا 100 وكام؟ 112. دي الأوزان الأولى كلها 5، ودي أوزان الأربعة، اطرحهم من بعض تجيب وزن الفطيرة أكل. تمام كده. 5 ناقص 12 ب38 يا جماعة، اختار 38. إذا كان س بتساوي 3 ناقص جذر 5، قارن بين س وواحد. جذر 5 بكام يا جماعة؟ جذر 5 أكبر من 5 أكبر من 4، يبقى جذرها أكبر من 2، يبقى 3 يا جماعة ناقص رقم أكبر من 2، اعتبر مثلا ولتكن 2 مثلا و1/10 أبسط الحالات. تمام كده. ده هيدينا كام؟ هيدينا 9/10. إذا التاني يا جماعة أكبر، اختار بقى. قارن بين مساحة مربع ضلعه 3، مربع يا جماعة طول ضلعه 3، مثلث مساوي الساقين مساوي الأضلاع طول ضلعه كام؟ برضه يا جماعة 3، طول ضلعه 3. المساحة الأولى بتساوي كام؟ 3 في 3 بتساوي 9. طب والتانية يا جماعة؟ لما عندك مثلث متطابق الأضلاع له قانون يا شباب، بيقول إيه؟ جذر 3 على 4 لام تربيع، لام اليمين طول الضلع، يبقى ده جذر 3 على 4، جذر تربيع ب9. تلاحظوا يا شباب الرقم ده كسر، يعني ده 1.7 على 4، ده كسر. لما ضرب في 9 هتقل 9 ولا تزيد؟ طبعا هتقل عن ال9. تمام كده، لأن ده كسر أقل من كام؟ أقل من 1، يبقى الأولى أكبر، أختار ألف. إذا كان س ناقص ص بتساوي 16، وجذر س ناقص زي جذر ص ب8، أوجد قيمة جذر س ناقص جذر ص. هنا الحل يا جماعة بسهولة جدا، إني أضرب العدد ده في ده. طب ده عبارة عن إيه؟ عدد في المرافق، عدد في المرافق، جذر س ناقص جذر ص مضروبة في جذر س زائد جذر ص. طبعا لما بضرب في المرافق بربع الأول وبربع التاني فقط، بينهم مش رسائل، يعني جذر س في جذر س بس، فرسالة يعني صاد في صاد برضه إيه بصاد، جذر صاد في جذر بصاد. طيب هنا يا جماعة ده مطلوب، وده بيساوي 8، وده بيساوي كام؟ س ناقص ص 16، يبقى 16 ده يعني بتساوي 8 ضرب جذر س ناقص جذر ص. أما أقسم طرفين على 8 يا جماعة، 8 على 8 يبقى جذر س ناقص جذر ص بتساوي كام؟ بتساوي 2. احسب قيمة 60 أس 75% ضرب 12 أس 25% يا جماعة ضرب 5 أس 1 و25%. طب نحاول نغير الكسر العشرة، نخلي كسر اعتيادي كده يا شباب. هتبقى 60 أس 3/4 ضرب 12 أس 25% اللي هي ربع ضرب 5، 1 وربع يا جماعة، ده هو نفسها بالظبط 5 على كام؟ 5 على 4 زي ما احنا عارفين كلنا. طب أقول لك ربع دي معناها إيه؟ يعني الجذر الرابع. أعرف أقول ده كله بيساوي الجذر الرابع
60 أس 3 في 12 يا جماعة، طبعا أس الربع هي اللي هي الجذر الرابع، في 5 أس كام؟ أس 5. تمام كده. طيب هنا يا جماعة طبعا 5 في 12 بكام؟ 5 في 12 بتساوي 60، فأنا هحاول آخد من دي طبعا 12 أس 1 في 5 هتبقى جذر 60 أس 3 زي ما هي. 12 في 5 واحدة من دي يا جماعة ب60 برضه، ضرب 5 أس كام؟ اللي باقي 4. طيب دي يدينا إيه يا شباب؟ ده هيدينا جذر 60 أس 4 ضرب 5 أس 4 يا جماعة. طبعا الأربعة مع التالت الجذر الرابع، خلي بالك الرابع الجذر يروح مع الإيه؟ مع الأسس، يعني بتساوي 60 في 5 اللي هي بتساوي 300. طيب قطعة أرض مسطحة الشكل طولها 150 متر وعرضها 100 متر، 1 كيلو جرام من البذور القمح يغطي 15 متر مربع من الأرض، وسعر كيلو جرام من البذور 5 ريال. كم تكلفة تغطية الأرض كاملة يا جماعة؟ الواحد كيلو بس، 1 كيلو جرام بيكفي 15 متر مربع. طب الأرض يا جماعة دي فيها كم 15 متر مربع؟ نجيب مساحتها الأول ونقسم على 15. المساحة إن أضرب 100 في 150 يا جماعة، بدينا 15 زي ما هي، وحط الأصفار بس، 3 أصفار، صفر هنا صفر هنا يا جماعة. لما أقسم ده على 15 يا شباب أهو هيديني 1000. تمام كده يا شباب. لما أضرب 1000 في 5 يديني 5000. قلت 5 تكلفة بس ب5. السؤال اللي بعده، سيارة تقطع 72 كيلومتر في 32 دقيقة، كم تقطع في الساعة؟ بيقطع يا جماعة 72 كيلو في 32 دقيقة، كم تقطع؟ خليها س في ساعة، الساعة اللي هي 60 دقيقة يا جماعة. طبعا ضرب تبادلي. تمام كده. انت رسم عندك طردي ان لما بيزيد عدد الساعات بتزيد الكيلوات، والعكس برضه لما تزيد الكيلوات تزيد الساعات. إذا هقول له س بتساوي كام؟ 72 ضرب 60 مقسوم على 32 اللي هي نفسها 32 اللي هي نفسها 4 في 8. طب ليه قلت 4 في 8 بالذات يعني؟ عشان أختصر. 72 على 8 فيها 9، 60 على 4 يا جماعة فيها 15. 9 في 15 9 في 5 ب5 و40، 9 في 1 ب9 و4 13. يبقى الحل 135. السؤال ده يا جماعة جميل جدا برضه، ومكتوب محذوف هنا في الكتاب ده بالخطأ. هقول لكم الصح دلوقتي. إذا كان س أكبر من 4 قارن بين 4 على س زائد 1 ولا س ناقص 1 على 4 يا شباب. خلي بالك قال لك س أكبر من 4، ما قالش أقل يا جماعة. معناها الرقم ده رقم أكبر، ولتكن مثلا خليه ب5 مثلا يا جماعة. يبقى 4 على 5 زائد 1 ب6، 4 على 6. والطرف التاني قلنا دي س ب5 مثلا، 5 ناقص 1 ب4 على 4 يا جماعة يدينا 1. طبعا ده كسر أقل من 1 يبقى ده أكبر. الحل يا جماعة التاني أكبر الباء، يبقى الحل عندك بإيه يا جماعة؟ بباء. طب السؤال ده اتكرر مرتين يا جماعة وقال لي س أقل من 4. لو قال لي يا جماعة س أقل من 4 اختار لي رقم أقل من 4، ولكن مثلا كام؟ 3 مثلا يا شباب، 3. يبقى الطرف الأول 4 3 زائد 1 4، والطرف الشمال 3 ناقص 1 ب2 على 4 يا جماعة. طبعا ده ب1 وده بنص، يبقى في الحالة دي اليمين أكبر. طب لو أخدنا س بتساوي مثلا 0، يبقى 4 على 1 بتساوي 4. وهنا 0 ناقص 1 يا جماعة -1 على كام؟ على 4. -1 على 4. في الحالة دي يا شباب الأولاني أكبر. ولو قلنا مثلا س بتساوي -1، يبقى 4 على 0. س زائد 1 يا جماعة دي مجهولة صح؟ بقت هنا يا جماعة دي إيه؟ ده غير معرف أصلا. ده هنا دي غير معرفة. أختار في حاليا إيه؟ المعطيات غير كافية. يهدي معلم 8 طلاب، كل طالب هدية سعرها 50 ريال. معنى كده يا جماعة 8 طلاب في 50، يبقى اضرب 8 في 50 بكام؟ ب400، يبقى معاه 400 ريال. لو زاد سعر الهدية طبعا قلنا خلاص هي 400 يا جماعة كله. لو زاد سعر الهدية يا جماعة 30 ريال، يعني أصبحت بكام؟ كانت بسعرها 50 أصبحت 80. كم هدية يستطيع شرائها يا شباب؟ يقسم المبلغ كله على سعر الهدية الواحدة اللي هو كام؟ اللي هو 80. غير الصفر مع الصفر، 40 على 8 يدينا كام؟ 5. طيب راتب أحمد يا جماعة
في أحد الشركات مقداره 10,000 ريال، وعرض عليه عرض وذلك بأن يزداد في كل سنة 10% من الراتب، أو يزداد كل سنة مقدار 1000 ريال يا جماعة. المقارنة قارن بين الراتب بعد عرض أربع 3 سنين والتاني بعد 3 سنين يا جماعة. طبعا التاني بعد 3 سنين هيكون كام؟ التاني هيكون زود كل سنة 1000، 10,000، بل السنة التانية 11، التالتة 12، التالتة كام؟ 13,000. ده اللي هي بقى. طب ألف يا جماعة هجيبها إزاي؟ احسب 10% من الرقم ده، إن هقول له 10 في 10,000 على 100 هيديني كام؟ طبعا صفرين مع صفرين تحت يدينا يا جماعة طبعا هنا إيه؟ 1000 ريال. يبقى هتزود أول سنة 1000، يبقى السنة الأولى أصبح معاه كام؟ معاه 12,000، مع 11,000، معلش 11,000. طب لما أحب يا جماعة أجيب السنة اللي بعدها التانية، اضرب 11,000 في 10%، 11,000 في 10 على 100، اختصر صفرين مع صفرين، يبقى هيزودوا كام يا شباب؟ 1100. 1100 مع 11,000 يا جماعة يدينا 12,100. طيب اللي بعده يا شباب السنة الأخيرة، هضرب 12,100 في 10 على 100، طير الأصفار مع بعضها يا جماعة، هو هيزيد كام؟ 1210. 1210 زائد 1210 يا جماعة هو، و12,000 كمان هيديني 13,100 و10. دي السنة يا جماعة التالتة. دي التالتة، إذا هي في الحالة الأولى أكبر. ما هي أكبر قيمة يمكن الحصول عليها عند إضافة صفر للرقم ده يا جماعة؟ نحط الصفر في الرقم ده. فين الرقم ده؟ قال لك مثلا بين 1 و8. هنا كده مثلا يا شباب هيبقى رقم عامل كده 6، 8، 0، 1، 5، 4، 3، أو بين 5 و1 يا جماعة، ده 34 أهي، 5 هنا صفر، بين 5 قلنا إيه و1، 5، 1، 8، 6، أو بين 8 و6، يبقى هنا 34، 5، 1، 8، 0، 6، أو بين 3 و4 يا جماعة، 3 و4، أدي 3، 0، 4، 5، 1، 8، 6. مين يا جماعة هنا أكبر قيمة بالنسبة لنا؟ نقرأ الرقم كده ونشوف. نقرأ كده قسم 3 كده ونشوف يا جماعة، هو 3,451,086. طب التاني عندك 3,450,000 يا جماعة، في الحالة دي أكبر، يبقى ده صغير. التالت 3,451,806. طبعا خليها 400 هنا، 450 يا جماعة، 451، 86 بس، لا 451، 806 يا جماعة. ففي دي الحالة دي أكبر، الغي دي. هنا 3,045,000. طبعا ده أصغر واحدة يا جماعة، دي أصغر واحدة، يبقى الحل أهو. الحل ده يتحط فين؟ بين 8 وكام؟ و6. أو بمعنى تاني، كل ما جه الصفر في اليمين عندك بيزيد الرقم إيه؟ قيمة يا جماعة، قيمته تزيد أكبر. تمام كده؟ طيب اشترى محمد 5 حقائب أسعارهم أعداد متتالية ودفع 100 ريال. ما سعر أغلى حقيبة؟ أعلى واحدة يا جماعة دي. ممكن أحل السؤال ده بإن أنا أجرب الحلول، ممكن أحلها بإن أفرض أنا الحل مثلا الأولى يا جماعة كانت بسين، يبقى التانية كانت كام؟ كانت س+1، التالتة س+2، الرابعة س+3، الخامسة يا جماعة س+4. كل ده بكام؟ كل ده ب100 ريال. طب عندك كام سين؟ عندي 5 سينات، 5 سين. طب الأرقام ده 1 و2 3 و3 6 و4 10 يا جماعة، وأبدأ طرف كام بالمرة، ودي بتساوي 90، أما أقسم على 5 وعلى 5 يبقى س بتساوي كام؟ 18. ده أصغر واحد، يبقى الأعداد عندك 18 و19 و20 21 و22 يا جماعة. رقم 5 ده أغلى واحد، أختار 22. طيب ما العدد الذي إذا أضيف إلى بسط ومقام 7 على 11 أصبح الناتج نص؟ ممكن يا جماعة هنا أجرب الحلول. تمام كده؟ ممكن أحلها برضو بإن أفرض عدد ده س، أقول له كده 7 زائد س على 11 زائد س، كل ده بيساوي كام؟ بيساوي نص. اضرب كده يا جماعة ضرب تبادلي، يبقى عندك 7 في 2 ب14، 2 في 2 س هتساوي
11 زائد كام س. س مع س هنا بقت س واحدة بس. تيجي 14 راجع هنا بالسالب. 11 ناقص 14 بيساوي كام؟ سالب ايه؟ 3. يبقى الحل عندك بسالب 3. ممكن طبعا تجرب الحلول. إذا كان فاء تساوي 5 على 9 م زائد 32 فإن م بتساوي، عايز أعمل لوحدها. طيب كده تخلص من الكسر ده وتخلص من الرقم ده كمان. طبعا الأول تخلص من الرقم. بقول هنا يا جماعة إيه؟ ف زائد أو ناقص، معلش، ناقص 32 تساوي 5 على 9 م. طب محتاج م لوحدها يا جماعة. اضرب كله في 9 مقلوب ده اللي هو 9 على 5. يبقى الميم بس تساوي 9 على 5 ف ناقص كام؟ 32 اللي هي يا جماعة رقم باء. اختار باء، امسح بس نشوفها صح. باء فعلا يا جماعة صحيح. طيب إذا قام 3 خبازون بصنع 4 كعكات في 5 ساعات، كم خباز يصنع 40 كعكة في 10 ساعات يا جماعة؟ طبعا ده يا جماعة الضرب التبادلي الثلاثي، ولكن في شرط مهم جدا، لازم أخلي المنتج في النص. يبقى 3 خبازين عملوا 4 كعكات في 5 ساعات. طيب كم خباز هيصنع 40 كعكة في 10 ساعات؟ قلنا تاني يا جماعة لازم مهم المنتج هو اللي في النص. لو غيرتها يجي الحل غلط. وأعمل كده يا جماعة، أضرب ده في ده كده المقص يساوي ده في ده يا جماعة. ده كده مع بعض. طبعا دي س في 4 في 10، خليها س ضرب 4 ضرب 10 هتساوي 3 في 40 في 5. اختصر مع بعض يا شباب. عندك 4 دي 40، 4 في 10 ب40 تروح مع 40. 3 في 5 بتساوي كام؟ 15. يبقى س بتساوي 15. طيب إذا كان 2 أس 5 من الأشخاص، كل شخص منهم يملك 5 على أس 2 ريال، كام المبلغ الجمعي كله كام؟ 5 أس 2 يعني 5 في 5 ب25. أضربها في إيه يا شباب؟ 2 أس 5 اللي هي كام؟ 2 أس 5 اللي هي 32. اضرب بس يا معلم ده كده 25 في 2، أو أعملها كده 25 تحت بحيث تكون 5 في 2 ب10. 5 في 3 ب15. 1 16 صفر الخانة. و2 في 2 ب4. 2 في 3 بكام؟ ب6. نجمع يا شباب على 10. يبقى هنا كام؟ 800. ضرب عالي جدا. طيب إذا كان س عدد صحيح يا شباب، عدد صحيح يعني إيه؟ يعني إما موجب أو سالب أو صفر. قارن بين سالب س سالب 2 س يا جماعة. نحط بس س الأول بعدد موجب مثلا، ولتكن س بتساوي 2 يا جماعة. يبقى الأولى بتساوي سالب بره وهنا 2. طب هنا سالب 2 ضرب 2 يا جماعة هيديني سالب كام؟ 4. في الحالة دي الأولى أكبر، سالب 2 أكبر من سالب 4. لو قلنا مثلا س بتساوي صفر، هيبقى الأولى صفر والتانية برضه صفر، بيساوي بعض يا جماعة. حلين طالما اختلفت اختار إيه؟ نقطات غير كافية. طبعا لو خدنا س بعدد سالب يبقى عندك س مثلا بسالب 2 مثلا، تبقى سالب 2 يعني بتساوي 2. الحالة التانية سالب 2 ضرب سالب 2 يا جماعة ب4. كده الحالة التانية الباء عندنا باء التانية أكبر، صح كده يا جماعة؟ طالما اختلف الخيارات اختار إيه؟ المعطيات غير كافية. طيب إذا كان قواسم العدد هي 1 و2 و3 و5، يعني يا جماعة قواسم العدد يبقى الاسم على كل الأرقام دي، فإن هذا العدد يكبر قسم على كل الأعداد الآتية ما عدا مين؟ يكبر قسم على 2، أيوه لأن في 2 أهي. قسم على 6، أيوه لأن في 2 و3 مع بعض. يكبر على 15 يا جماعة، أيوه لأن في 3 وفي 5. هل يكبر على 20؟ طبعا هنا لأ. ليه يا جماعة؟ 20 عبارة عن كام؟ عبارة عن 4 في 5 مثلا. هل عندك 4 في 5؟ لأ، في 2 في 5 بس، يبقى لا يكبر القسم على 20. طيب اللي بعده، إذا كان مع محمد مثلي ما مع خالد ومجموع ما معهم 111، ما المبلغ الذي مع خالد يا جماعة؟ خالد الأكبر ولا الأصغر؟ خالد الأصغر. نقول لمحمد مثلي خالد. مثلي يعني إيه؟ يعني ضعفه. هعتبر بس يا جماعة مع خالد س، يبقى مع محمد كام؟ مع محمد 2 س، كله بيساوي 111. اجمع يبقى 3 س يا جماعة ب111. أما أقسم الطرفين على 3 وعلى 3 يا جماعة، 11 على 3 فيها 3 وباقي معانا كام؟ وباقي معانا 2. بقت 21 على 3 فيها 7. الحل عندك 37. ده مين يا جماعة؟ ده اللي هو خالد الأصغر 37. إذا كان هند تقرأ 3 قصص في 6 ساعات، قارن بين مدة تقرأ فيها صفحتين
أو 8 ساعات. طبعا يا جماعة السؤال ده فيه خطأ عندك في الكلمة دي. قال لك كلمة صفحتين، الصفحتين فيها كام؟ دي فيها كام قصة؟ ممكن صفحتين دول فيهم مثلا 10 قصص، 5 قصص، قصة واحدة، أقل من قصة. هنا يا جماعة تختار المعطيات غير كافية وأنت مطمن. طب إمتى يا جماعة نقارن بجد؟ لو قال لك فيها مثلا قصتين، مثلا بدل صفحتين قال لك قصتين. 3 قصص في 6 ساعات، يبقى قصتين يا جماعة طبعا أكيد أقل من 6 ساعات، صح؟ ولو حتى 6 ساعات هتبقى أقل من مين؟ من 8. يبقى في الحالة دي أختار بقى. لو قال لك كلمة إيه؟ قصتين. لكن صفحتين الله أعلم فيهم قد إيه، نص قصة، ربع قصة، 5 قصص، منعرفش. في الحالة دي أختار مفيهاش غير إيه؟ أوجد عدد الأخماس في العدد 40 يا جماعة. لما يقول لي مثلا يا جماعة عدد الأخماس، خدها حاجة سهلة الأول. عدد الانصاص مثلا كم نص مثلا في الواحد يا جماعة؟ في 2. عملنا إيه؟ ضربنا 1 في 2. طب كم تلت يا جماعة؟ تلت في الواحد كم تلت؟ اضرب 1 في 3 وهكذا. طب عدد الأخماس يا جماعة في 40، أضرب 5 في 40. الأربعة في 5 ب20، نحط الصفر بقى 200 يا جماعة. ما قيمة س التي تجعل المقدار س زائد س على 25 أقل قيمة؟ إمتى يا جماعة ده يكون أقل قيمة؟ لو كان البسط، كل ما كان البسط أقل من المقام يبقى هو أقل قيمة. تمام كده؟ يعني آخد أصغر رقم هنا يا جماعة عندك اللي هو مثلا 5. إذا كان 7 أعواد تكفي لصنع مربعين، كم عود يكفي لصناعة يا جماعة 9 مربعات؟ طبعا يا جماعة عندك لو قلنا 1 التاني التالت 4 5 6 7، ده يا جماعة 7 عملوا كام مربع؟ 2 بس. طب نحاول نفكها أول كده، عبارة عن إيه دي؟ عبارة عن 6 مربع، 6 أعواد زائد 1. واحد يا جماعة زيادة، عملوا كام واحد؟ عملوا كده مربعين. طب قال لي يا جماعة لو حبيت مثلا 3 مربعات هيبقى كام؟ هيبقى عندك 3 مربعات، زود هنا كمان 3. 3 يا جماعة دي يبقى 9 زائد كام؟ زائد 1. طب لو مربع واحد بس يبقى 4 زائد 1. معلش أنا آسف، 3 زائد 1. 3 زائد 1 عملوا كام؟ عملوا مربع واحد بس يا جماعة. دول عملوا مربعين، دول عملوا 3 مربعات. طب كم يا جماعة يعمل 9 مربعات؟ شوف كده علاقة بين الأرقام بعضها. 3 في 3 ب9، 2 في 3 بإيه؟ ب6، 1 في 3 ب3 يا جماعة. اضرب ده في 3 وزود 1، 9 في 3 ب27 زائد 1 يبقى 8 وإيه؟ 20. طيب أختار 8. إذا قطع خالد دورة يقطع ابن ربع دورة. إذا قطع الابن دورة كاملة، كم دورة قطع خالد يا جماعة؟ خلي يا جماعة لما يلف عندك خالد أهو دورة كاملة، الابن عندك الابن يجيب ربع دورة بس يا جماعة، ربع دورة بس، صح كده؟ طب قالك لو الابن جاب واحدة دورة كاملة يا جماعة هنا دي يعني كم ربع؟ 4 تربع، صح؟ أضرب دي في كام؟ 4 بقد 1، أضرب دي في 4 بقت 4 يا جماعة. يبقى خالد هيجيب إيه؟ 4 إيه؟ دورة. أنفق شخص 50 ما معه في اليوم الأول، وفي اليوم الثاني أنفق زيادة عن اليوم الأول 10 ما معه. ما نسبة ما أنفقه؟ هنقسم يا جماعة اللي أنفقه على الكل. اعتبر مثلا الكل يا جماعة المبلغ اللي معاه س مثلا، س، يبقى اليوم الأول 2 على 5 س. اليوم الثاني زيادة عن اليوم الأول يا جماعة، يعني 2 على 5 س و10 كمان، و10 س. تمام كده؟ لما تجمع يبقى 4 على 5 يا جماعة، طبعا دي 4 على 5 زائد 10. اضرب هنا برضه في 2 فوق وتحت عشان خاطر تخليها 10، أصبحت 8 على كام؟ على 10 زائد 1 على 10 هتساوي 9 على كام؟ 9 على 10 س، والكل س، يبقى طول دي مع دي الحل ب9 على كام؟ على 10. طيب وزع مبلغ من المال 1200 ريال على خالد ومحمد. أخذ خالد 7 أعشار مبلغ، كم أخذ محمد؟ طالما خالد يا جماعة أخذ 7 أعشار يبقى محمد أخذ الباقي اللي هو كم عشر؟ 3 أعشار. يبقى 3 أعشار من المبلغ كله اللي هو 1200. طير صفر مع صفر، طرحت خلاص يا شباب. 3 في 120، 3 في 12 ب36، نحط الصفر ب300 وكام؟ و60. 5 أعداد متوسطهم 6، إذا حذف عدد أصبح متوسط 7،
ما هذا العدد يا جماعة؟ 2 ولا 4 ولا 6 ولا 8؟ عارفين طبعا المجموع على عددهم اللي هو 5 بتساوي 6، يبقى المجموع كله بتساوي كام؟ 5 في 6 ضرب التقدير يا جماعة ب30. بالمثل المجموع يا جماعة لما حذفنا واحد بقى هم 4 بس، قال لك بتساوي 7 متواصل، اضرب برضه التقدير يا جماعة. المجموع في الحالة دي بيساوي كام؟ 4 في 7 ب28. عم أحذف يا جماعة أطرح في 228 ده كام؟ 2، يبقى العدد هو 2. إذا كان مجموع فترة احتراق مادتين 152 ثانية، فترة احتراق المادة التانية أقل من فترة المادة الأولى ب28 ثانية، كم فترة احتراق المادة الأولى يا جماعة؟ هفرض من عند المادة الأولى تحترق في س ثانية، يبقى التانية كام؟ التانية قال لي أقل من الأولى ب28، يعني س ناقص 28. ده المجموع بيساوي كام كله؟ 152 ثانية. طبعا س وس باتنين س يا جماعة، وادي الطرف التاني بإشارة مختلفة، اجمع 150 و28 52 و28 هالاتنين هنا بقت 30. 30 و150 بيساوي 180. لما أقسم على الاتنين وعلى الاتنين س هتساوي 90 اللي هي المادة الأولى. أوجد قيمة س في الشكل يا جماعة المقابل ده. طبعا قال الضلع دي يساوي الضلع يا جماعة، يعني ده مثلث متساوي الساقين. تمام، إذا دي س، إذا دي كمان إيه؟ دي كمان س. طب أجيب س إزاي يا شباب؟ ده مثلث قائم الزاوية في دي ب50، إذا دي ب40. عملنا إيه؟ 90 ناقص 50 ب40. دي زاوية خارجة عن المثلث ده يا جماعة، خارجة بتساوي مين؟ مجموع زاويتين بعيدتين بعد المجرى، يعني 2 س بتساوي 40، اقسم على الاتنين س هتساوي 20. ده الحل. إن شاء الله قريبا يا جماعة في حلقة كاملة عن الأشكال الهندسية، هنجمع فيها معظم الأشكال الهندسية اللي بتيجي في الاختبارات، وكمان حلقة أو أكتر على أنماط العددية يا جماعة، النمط العددي إن شاء الله. والسلام عليكم.